ابو الدهن. صار على وجهي من طعمه، مو؟ راح نفوت بهذا المكان. طبعا هذا المكان خنقه، شلون تستحملون؟ هاي اني زينة، اليوم راح اجرب مهنة رجالية جديدة وراح ابدل الدهن مال السيارات واتحدى صاحب المحل، خلوكم وياي. ها بديناها بالبداية، يمه وينك ابو الدهن؟ القوة عيني. الله بالبداية. يقويك، الله يسعدك. انا رايدة ابدل الدهن مال السيارة مالتي. تمام. هم رايدة اشتغل يمك. بس شغلة صعبة مال الزلم. هاي مال شغلة مال صعبة مال الزلم مو علي، انا اشتغلت هواية، اليوم انا اريد اشتغل يمك. يعني قد التحدي؟ قدها. انت بتجربني، شوف انطيني ثنتك دقيقة بدل وجهي. يلا هاي. طبعا انا هسه جاهزة، لبست التيشيرت هذا مالتكم. يلا. طيب بس الكفوف اهم شيء شو؟ ايدي تكون ناعمة. ها. زين خلينا نبلش. طبعا انا هاي اعرفها، راح اجربها واشوف. شيكي. صار على وجهي. زين هسه شو عرفتي؟ محترق؟ لا بعده. من طعمه مو؟ من طعمه شفته. مو قلت لك هاي الشغلة مال الزلم. زين هاي حارة معناها محترق. زين هسه شو راح نفرغ احنا الدهن من هذا المكان؟ اريد اعرف. الدهن يتفرغ من الكيس من جوا. اكو كاك صغير نفتحه يتفرغ الدهن. هسه اول شيء نفتح القبر. نفتح القبر. خليه على صفحة. شوي اسحب الشيش، شوية لا هواية، بس هذا كافي. هسه ننزل جوا. بس انا راح افتحها بيدي، هسه يلا. تشوف. راح نفوت بهذا المكان. هنا صاير الكاك. okay. ترفعيها لي فوق. لا بالعكس. ها. من ذيك الجهة بالعكس تفتحي. طبعا هسه انا خلصت. هاي فتحتها بس ما اعرف هاي شنو. هذا الكاك، هذا اللي يكون بالكيس. طبعا هذا المكان خنقه، شلون تستحملون؟ انت تحدي. ايه طبعا انا قدها، ما قلت لك انه انا ما تحملته، بس خنقه. شلون عامل عندك؟ حتى ما جبت لك. بطلة والله كفو. افتحي لي هاي. okay. هذا هو كافي. okay. هسه نبدا نفرغ. على كيفك شوي، قدمي يدك، قدمية قدمية بعد. هذه ينزل بكل انسيابية. هسه راح نخلي لها 5. ليش؟ ليش؟ لأن نص لترة مال فلتر، ما بدنا فلتر، فلترها جديد. بعد خلي تفرغ شوية. خليها بعد. ثبتيها هنا. خلي الدب على صفحة. سديت لك القبر. ها. لحظة قبل لا نسد، شيك الشيش نفحصه. هسه إذا تقرأ. okay. full max. تمام. معناته اخذت الكمية مالتها بكفاية. هذا هو كافي. عافية بالبطلة. عاشت ايدي. يلا تعال شغليها. أي. اشتغلت. شوفي صفي العداد. هسه هاي السيارة جاهزة. جاهزة. خلص خلصت. هذا. كان خلصنا السيارة وخلصنا يومنا. اجوري. زين شلون شفت الشغل؟ تقدرين والله. عليه؟ الصراحة كلش متعب بس حلو لطيف، بس هاي اللي تخوف جوا الصراحة. شفرة؟ ايه تخوف، يعني انه انا ما اقدر لها، بس يعني قدرت لها اليوم وحبيتها. انت شنو شفت ادائي؟ قيمك 7 من 10، 6 من 10. الفقرة المميزة لدى الزينة، الله. الاجور. عاشت ايدك، شكرا. راح اجيك باكر. ها؟ اشتغل. اطلع يومياً كسر راح هيك. أشتغل. هذا هو، مع السلامة. bye bye.